خرافيين ورب الكعبة يصير خرافيين. اي والله. والله ضعفان الخال. اي ضعفان وايد. اشوف ايه، هذا ايد انسان ولا قبقب؟ لا ما الحمد لله، قول. لا لا، الحمد لله، ما مو مشتاق لي يعني. لا، ما دانيك انا. افا. والله انت. انا ولد اختك الطيب المحترم. لا والله اموت عليك انا. ادري، سؤال، يعني انت الحين يعني انت يعني مشتاق لي وايد ولا مشتاق لي شويه؟ اوه، انا مشتاق لك. بلشنا. فلوس خلهم عندك، خشهم اذا احتجت شيء ولا لا والله تبي. ما ضايع، طق لي باكر. اذا شفتهم. شلح شلح. هذا الريال العود على كبر سنه وعلى كبر ما هو كبير وهو شو اسمه، حتى وهو تعبان ما يفطر، حتى وهو تعبان. ليش ما تفطر؟ هذا الخال يطمنكم على نفسه. شو تدور؟ شوف طعم اخبارك. والله مشتاق لك، والله مشتاق لك، مشتاق حق وجهك الحلو. والله انا ودي اربي اللحيه هذه. لا لا تربيها، لا تربيها. ها؟ لا، انت رب الشنب اول، الشنب ترى مو متربي، ما طلع نفس اللحيه. لا. طلع لا. غير ادب اكثر. مربي انا، هذاك اليوم طردته من البيت بعد. شنو خالد، شو تقول؟ اقول له محمد ولدك كم عمره عن شاء؟ اللي على اسمك؟ ايه. شوف يا سنه، لا لا مو سنه، مو سنه، 12 شهر. خل نطفي، هذا قاعد يهتز، قاعد اركز مزاج. يقول لا والله غبي. زاني خالد، تعال صدق، انا طلعت غبي على منو؟ ها؟ انا طلعت غبي على منو؟ علي انا. اوف. والله كلش كل رب الكعبة. كلنا اغبياء. ها؟ كلنا اغبياء والله. اوف، سمعوا الامراض اللي عنده. عندي نقص دم. نقص دم. وعندي نقص حديد. نقص حديد. وعندي نقص خشب بنيان. انا مسوي دور واحد، باقي دورين نص ما كملوا هذول نقص. زين، نقص حديد ونقص دم ونقص بعد. عيد ميلاد الخال، فيت افرح له وبارك له بعيد ميلاده، لانه يعني خالي يا جماعه عزيز علي، وقلت ابى افرح حق عيد ميلاده لان هذا يمكن يعني ما شاء الله. خالي انا عمري مليون، ها؟ كل عام وانت بخير والعمر كله ان شاء الله، واطلب مني. من عمي، شو تقول للخال؟ خال، ان شاء الله ما يشوف شر ولا فيني لا ولا فيك إن شاء الله. تستاهل والله. السلام الخال. تستاهل، در بالك والله، شكر ده 500 درهم. فهد العرادي، شو تقول له؟ والله حبيبي والله. مشتاق ليه؟ مشتاق لك والله. تعال ها، عشان كاترك ها، انا اطلب. شو طلب؟ هذا بابا كنافه. اشوف لا. خبير شو ها. يا هلا ومرحبا، يا هلا ابو خليفه. انا بمشي، عندي شغل. انزل به إلى أية أرض، ادخل به إلى أي لقاء وإلى أية معركة، هو الرجل الذي دائما ما يكون حاضر، هو الرجل الذي دائما ما يكون.